التضامن ديال المجهودات الوقاية المدنيه، الناس اللي عالقين هنايا في المنازل ديالهم تيطلعوهم، الحمد لله. زيد أسيدي. زيد أسيدي. المونة ديال رجال الوقاية المدنيه، ها هما، تبارك الله عليهم. زيد الحبيب، زيد زيد. هذاك. ساعة نولي نعيط لك. بعض الاسرات عالقة في المنازل ديالها، رجال الوقاية المدنية مشغوله، راه هما تيشوفوا كيف يديروا، يحاولوا ما امكن ينقذوهم. متماسل ولا جيتي حدانا، بانت لك الزوطيك في واحد الدرب. شوف شوف، الناس ديال رجال الوقاية المدنية يدخلوا ينقذوا السيد، داخلين ينقذوا، تبارك الله عليهم، الله يعطيهم الصحه. المجهودات اللي تيديروها، المجهودات اللي تيقوموها رجال الوقاية المدنيه، الله يعطيهم الصحه. شوف، احنا في حدا بهاد الحاجه. الله يعطيهم الصحه. وفين غنخلي يوسف؟ فين غنمشيو؟ حيت ما الدخان كلشي مخطر. دائما تيحاولوا ما امكن، الا كان شي مساعدة ولا شي حاجة تيقدموها للساكنه، الله يعطيهم الصحه. انا جاي، احنا جايين. الله يعطيهم الصحه. هذا المضمون فينا، الحمد لله. احنا في دار الحميد. هذا المضمون. كان كامل مشى. ومن الخسارة البشرية هو المهم. لا، ما كاينش، انا جيت غير بوحدي. ياك غير بوحديتك؟ الوليدات ما كاينش تما؟ لا، ما عنديش، كبار الولاد ديالي. تبارك الله، اللهم لك الحمد. المهم جاو الاخوان ديال الوقاية المدنيه، مشكورين، كنشكروهم. شكرا. ها؟ الله يطول عمرهم، الله يرزقهم. الشكر ديال هاد الناس الوقاية المدنيه. لا، كل شيء مزيان، الحمد لله. الحمد لله، قاموا بالواجب. غاديين جايين، غاديين جايين. تيقوموا بالعمل ديالهم مزيان، الحمد لله، اللهم لك. جاو جبدوك من الدويره ديالك، غادي دابا، الحمد لله، اللهم لك الحمد، الحمد لله. هذا المضمون فيهم هو هذا، كما تتشاهدوا، الاخوان ديال الوقاية المدنية تيحاولوا ما امكن يشوفوا شي واحد اللي عالق هنايا يخرجوه. الشباب هما، تبارك الله عليهم، الله يعطيهم الصحه. حي مزيان، حي راقي، ولكن قدرة الله سبحانه وتعالى فوق كل شيء. الانسان ملي تكون واحد القدرات راه عندهم ما دير. هما دخلوا عند الناس مساكن اللي عالقين هنايا، الماء تقريبا واحد 80 سنتيم ولا متر. كلشي كيتقلب. اجي انت. الله يعطيك الصحة.